الدراري، ها نتوما، ها ال sac ديالي غيمشي للمغرب. هاد الكواريد راه صيفطتهم لدوك الدراري اللي ربحوهم. المهم صافي، هاي خويا حسن، الله ليا خويا السلعة توصل بخير وعلى خير. مرحبا خاي امين. الله يحفظك ليا خويا حسن. قلت لي كاينين واحد التغييرات درتي في الشركه، تقدر تشرحهم للناس باش يفهموا؟ كاين جوج تغييرات، وبحكم انه تزاد الطلب دابا في بوسطن، donc ولينا كنديروا كل نهار الحد. يعني كل سيمانه كتجيو؟ كل سيمانه كنجيو. اللهم بارك. كل نهار الحد في نفس البلاصة في نفس التوقيت غادي نكونوا هنايا. Okay. التغيير الثاني بالنسبة للولايات الاخرين من غير فيرجينيا وبوسطن اللي كنمشيو ليهم، الولايات الاخرين الناس اللي بغاو يصيفطوا راه يمكن يصيفطوا في UPS، حنا عندنا معاهم اتفاقيه. والثمن تيكون مزيان، عكس انه الا صيفطتي انت راسك صيفط بسميتنا حنا، ولكن كاين شي معلومات ضروري خصنا يعطيهم لينا وندخلوهم باش نعطيوه الثمن، كيوافق على الثمن كنصيفطوا ليه ال label. Okay، فكرة زوينه. Okay، الساعة تيخلصنا كلشي حنايا، حنا كنتكلفوا مع UPS. بدينا بهذه المسالة هذه، راه بدينا بها مع الناس بزاف في شيكاغو، في كاليفورنيا، في تكساس، في اريزونا، في فلوريدا، في نورث كارولاينا. يعني الحمد لله زعما العملية ناجحة 100%. بغيت غير نشير واحد المسالة بالنسبة للناس اللي كيشيبيو، يعني كيشريو اونلاين وكيشيبيو لعندنا، راه كاينين بعض الناس الكوليات ديالهم كيوصلوا ما كتكونش فيهم السمية، parce que كيجيو هنا ما كنعرفوش ديال من. ديال من. الا كان هذا المشكل قائم خاص على الاقل يتبع معنا tracking وداك الشيء. tracking وهذا حتى يوصلنا ويصيفط لينا التصاور ديال داك الشيء اللي شرا. صيفط.